اليوم 12 في شهر 3 2011. السي علوين يلاه وصل الولاية كارولينا الشمالية، مدينة رالي. هو راكب معنا دابا في. السلام عليكم الاخوان، تحية نضالية للجميع. تعودنا على القصة ديال هذه الرحلة هذه، معاش خرجتي، معاش وصلتي، معاش؟ الرحلة كانت شوية اليوم متعبة، لان خرجت مع 5 الصباح وكان واحد التاخير في الطائرة اليوم، وفي الحقيقة كانت متعبة. الرحلة الثانية من الطائرة الثانية من شارلوت رالي كانت شوية حتى هي سريعة، ولكن حسيت بواحد شوية ديال التعب اليوم كثير بزاف. هي قول لنا ما ناعسش وصافي. ما ناعسش اخويا والله ما ناعس. يا يعني فين هو الناعس؟ يا سيدي مرحبا بك في ولاية كارولينا الشمالية. مرحبا بك سيدي، دار داركم. الله يحفظك سيدي، وكنشكر كل الاخوان المغاربة المقيمين بهاد كارولينا الشمالية. حقا ولاية رائعة، ما كنتش كنتوقع ان بهاد الجمالية بحال هكا. ولكن واخا كيبان لك هذا الجمال ما توصلش للمغرب حتى في، ما توصلوش حتى في شي حاجة كاع. المغرب اجمل بلد في العالم. في الحقيقة بصراحة عندك الحق في الكلمة، المغرب اجمل بلد. واش غنقول لك، زعما كاين انا مشتاق للمغرب بزاف والله، ما يساويش ولو جمالية تاع اي بلد ولو 1%. جميل بزاف، surtout الكريانات اللي عندنا في المغرب والدواور والدور القصدير والبراريك، راه هذاك هو الجمال. راه ما بقاش الجمال في ناطحات السحاب ولا في. متفق معاك والله، انا توحشت البرارك بزاف اصاحبي والله العظيم. Drive 3.8 miles then exit right. هاوي تبغي توجه شي رسالة للاخوان ديال فيسبوك؟ في الحقيقة الاخوان تاع فيسبوك توحشتكم بزاف والله العظيم، واخا غير 24 ساعة والله العظيم انا توحشت الحوار معكم. كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. تبغي توجه شي رسالة للاخوان ديال بالطوك؟ الاخوان تاع البالطوك والله الا شرفت بمعرفتكم في واحد 12 ساعة تاع الحوار. ديك المرة كانت رائعة والله العظيم، يعني اول تجربه ليا في بالطوك ولكن كانت رائعة، نتمنى تتكرر ان شاء الله الرحمن الرحيم. اش يمكن لك تقول للاخوان ديال تويتر؟ الاخوان تاع تويتر خصكم تبقاو ديما تويتروا معنا، تواصلوا معنا ونتويتريو كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يا مولانا الكريم. على اين ما نساوش بان المغرب اجمل بلد في العالم. هذه المسالة ما خصناش نساوها اطلاقا، خصنا نبقاو نقولوها ونعاودو نقولوها ونأكدوا عليها. المغرب اجمل بلد في العالم من اي ناحية بغيتي، منين ما شديتيه تتلقاه زوين، من اعلى هرم الى اسفل الهرم كلشي زوين. كاين هذا الكلام ولا عاد تنبالغ؟ لا كاين هذا الكلام اللي قلتي كاين، خصوصا صاحبي انا اللي كيعجبني في المغرب هو الديمقراطية وحريه التعبير، ما لقيتهاش في شي بلد ابدا. ما كاينش، ما عندناش حنا كاع هذاك الشيء اللي عندنا حنا. الديمقراطية اللي عندنا تيحسدون عليها الناس، ولذلك دابا راه مجندين البوليزاريو اسبانيا والبرتغال وفرنسا والمانيا وحتى امريكا وكندا ودول ديال امريكا اللاتينية وديال اوروبا الشرقية وديال اسيا، كلهم تيحسدونا بزاف، ماشي شوية والله. تحسدونا على الديمقراطية ديالنا وتحسدونا على هذاك الهامش ديال الحرية اللي تنتمتعوا به كمغاربه. عرفتي تيبقاو يجذبوا. فما قلتش لك الاخ بان اغلب الجامعات الان في امريكا غادا تولي تصيفط سميتو طلبه لقيام البحث على كيفاش تحققنا حنا ديك الديمقراطية في المغرب ووصلنا لها. يعني كلشي كيتساءل، اللي تلاقيت معاه كيتساءل هذا السؤال. وهذاك الشيء التراكمات ديال التاريخ، تراكمات تاريخية. الحرية عندنا من بكري، والديمقراطية راه الاصل ديالها اللي جيتي تشوف تاريخيا المنبع ديالها راه من المغرب، من الرباط بالضبط. من الرباط. 8.8 من الرباط. miles. كنا Exit كنشوفوا في right. الاذاعة الوطنية ديما الاولى، فهمتي، من الرباط، كلشي من الرباط. يكفي باش تفرج في الاذاعة الثانيه، القناة الثانية والقناة الاولى المغربيه، وباش تتمتع بالديمقراطية والحرية وتزوق عينيك وتخضر عينيك مزيان بالهامش ديال الحرية والديمقراطية اللي تتمتع به المواطن المغربي. المواطن المغربي راه الان كنظن انه، فهمتي، تجاوز هذه المرحله. ما بقيناش كنهضروا حنا على الديمقراطيه، ولينا كنهضروا على المدينة الفاضله. Exit right. تعرف المدينة الافريقية تاع افلاطون؟ شبعنا خبز، قول. اش من خبز تتايا والله العظيم. شبعنا خبز وحريه. وحريه والله العظيم. عرفتي انا والله الا توحشت الزرواطه وحق الله العظيم. 2 وليت miles. كنتمنى Right. توحشت الزرواطه والله العظيم اصاحبي وحق الله العظيم. عرفتي كتبان لي بحال شي حلم ولا خيال مستحيل اصاحبي والله العظيم. ما عندناش حنايا الزرواطه. الزرواطه تبقى في الذاكرة صاحبي وتصور الموجوده. دابا دول العالم المتقدم والمتحرر كاملة فيها الزرواطه، الا حنا ما عندناش الزرواطه. تصور حنا بلد متقدم، بلد ديمقراطي، بلد يحترم الحريات، يحترم حقوق الانسان، وما عندناش الزرواطه. والاكثر من هذا ان ما عندناش القراعي في المقاطعة، الكوميساريات. في الكوميساريات ديالنا ما عندناش القراعي. هذا هو الشيء الجميل عندنا في المغرب. وحيدوا، قال لك حتى ديك الطيارة حيدوها، ما بقاتش. ما عندنا لا طيارة ولا قراعي ولا حتى شي ولا حاجة. هليكوبتر، ما بقى والو. وليتي تتمشي دابا للكوميساريه لاي قضية من القضايا، سواء كانت اجرام ولا قضية سياسية ولا كما كانت، تتمشي تلقى commissaire تيستقبلك، تيقول لك اهلا، تفضل اسيدي، تفضل. تيجيبوا لك قهوه، تيسولك واش تتكمي ولا ما تتكميش. الا كنتي كتكمي تيجيبوا لك مالبورو، ما كنتيش تتكمي تيجيبوا لك عود الاراك، وتيتفاهموا معاك وداك الشيء ما احترام، ماشي زعما يجيبوا لك براد ديال اتاي والسينيه. كلشي. انا كنعقل انا واحد ال commissaire كاع والله العظيم دور معايا، شافني معوق، عطاني 100 درهم مسكين، قال لي باش تركب في الطوبيس. والله لا. عرفتي يا صاحبي والله العظيم وحاج، كلهم حجاج ولاو. لا، surtout ديك الركراكه ديال الرباط. كلهم. كتعقل على ركراكه. هذوك تاع الكوميسيرات كلهم حجاج، ولا كيدخلوا الحجاج الشرف. هذاك الركراكه ديال الرباط راه شفتو داروا سيدنا مؤخرا في هاد اللجنة اللي دار ديال الخطاب الاول. زعما كانت بادره حسنه بزاف. انسان فاضل، ما عمرو ما ربرب، ما عمرو ما ضرب شي حد، ما عمرو ما فمو نقي، تيخرج على العسل. ايوا هذا ما كان. هادشي ما كان. صافي نودعوا الاخوان وقع. الاخوان تهلاو ليا في راسكم وغنتشوفوا من بعد ان شاء الله. الله يحفظكم. سلامه وخير. الله يحفظكم.